خرب. وين ال satchel؟ Friendly UAV overhead. Oh shit. جواك شي. قلت؟ شكله واحد ثاني يريد يصعد. من جهتي انت عليه من تطلع على عمر. عمر. Our team's in the safe zone. ستيمات 11 not bad. Average 2 players. كلكم average 2 players were. اي بس هسه اخر team يكون بي 3. If we hold this, we're still good. ما راح اذب ال ammo على مود الغم. خلي لغم يعني. شو وضعنا؟ نقدر نبقى بالطرف؟ Shit. ايه الزاوية كلش، بس ما تنزلناش بعد. او نقدر نصعد هنا. Moving. ويا الغاز. اجي من يمك من الباب مالتك؟ يمكن احسن ايه. بس اوقف خليك الساعة ال zip line. اي هاي تنزلوا لها، انت ما تقدر منها تنزل لها عمر. على اليسار. Let's get to the safe zone, people. 6 ب10. اتاكد انه ماكو احد هنا. راح انزل اني عمر. على السفرة مو؟ إيه. شفته؟ انا وين كان؟ لا لا لا. صفحة. اضطريت انزل اني. صفحة. I'm moving. نزل نزل غاز نزل. ارفع ارفع ارفع. على اليمين على اليمين. Fuck. راح يموتون. لوي hold. Yes. الله الله عليك، حلوة. الله حلوة. الله. Oh shit، شقيتهم ذول الاثنين الاخير. Yes، نفس المكان اللي حطت فيه هذيك. نفس المكان. كلهم back to back. Yeah shit, nice.